عالسلامة، مرحبا بكم شي شيماء، ان شاء الله تكونوا الناس الكل بخير. سامحوني على الغيبة هذيا، رجعت لكم فيديو ما يصبرش اكثر من هكا، رغم انكم تسمعوا في صوتي مريضة وكل شيء، ما يلزم وما نهبطوا فماشي ما شكون يخلط على ال bon plan هذيا. بالنسبة لجماعة la région parisienne، هذيا موجود في Pantin. كنت تعرفوها البلاصة، bon فما برشا يظهر لي يسمعوا بنينا بازار، نينا بازار متاع Pantin. هذيا هو نينا بازار في حد ذاته bon plan على الاخر، ولقيت لكم bon plan اخر. هذه juste بجنب، تنفسر لكم بعد وين تلقاوها بالضبط. بجنب نينا بازار، اللي تفاجأت بالحق اللي أسوام الفاكهة عنده أرخص من أي بلاصة قبل لقيتها. عنده حاجة نحسه هو ونينا بازار يكملوا بعضهم، فما حاجات تلقاهم عند نينا ما تلقاهمش عنده، surtout الماعون. نعرفوا نينا معناتها عندها choix في الماعون والحاجات هذيك، وفما حاجات عنده هو ما نلقاها. اول حاجة باش نبدا بها الساعة البندق، كما تشوفوا سوم الكيلو بقديش. واكثر حاجة عجبتني اللي هو البندق البلدي، اللي انا بالحق ما لقيتوش قبل في les magasins هذوما. البندق، احنا نقولوا له البندق البلدي في تونس، اللي يبدا طويل هذاك، surtout يجي نتاع التزيين، باش نزينوا به الحلو ونزينوا به الزرير، الدقله. البندق هذيك بالحق ما نلقاوهاش partout. باهي، واضح كل شيء، حاولت نوريكم كل حاجه، كل نوع متاع فاكهة وحسب التقريب ال prix. bon ما خديتش كل شيء، حاولت ناخذ اللي نقدر، سامحوني. و بالحق انا نقول لكم كيف باش تمشيو باش تلقاو برشا حاجات تعجبكم، باش تلقاو برشا choix. كيما ريتو هوني هاي 2,50 euros، هذيك سوم تاع اللوز effilé وال noisettes، sachets هذوكم. وهذا حاولت نصور لكم كل حاجة بال prix متاعها وبالميزان بالطبيعة باش تفهموا. كما قلت لكم راني ما صورتش كل شيء، معناتها كان باش تمشيو باش تلقاو حاجات اخرى اكيد باش معناتها تساعدكم وكل. وهكا نخليكم على التصاور. وهذا rayon تاع التاي والقهوة، ما نحكي لكمش على ال choix في التاي والقهوة. هوني الطماطم، سيكام، بالحق أنواع الحاجات متاع تونس، تشوفوا بطبيعتكم عبارة تقضيو في magasin في تونس. معناتها هاكا تن البدر، معناتها أنواع التن برشا، أنواع طماطم، أنواع المقارن ما نحكيوش، معناتها كل شيء معناتها عندكم ال choix، فهمتوني. هاكا حاولت نصور لكم ال prix à peu près وكا نخليكم على التصاور. هذه الخميره البارده تحفونه طيارة على الاخر على الاخر في المعجنات، ديما تلقاوها في الفريغو. كيما تشوفوا معناتها choix في الفريغو هوني انواع جبونات، ما نحكي لكمش حسيتو. الرايب، ال pâte à filo، الكنافه، الدنيا الكل معناتها تلقاوها عنده. et surtout الانواع الباهيه معناتها، خاطر فيهم choix هما معناتها هو يختار يجيب ال qualité الباهيه. كيما هوني pâte à filo هذيك هي احسن وحده تعجبني. هذا rayon الكسكسي والمقرونه، ما صورت لكمش باش يجي الفيديو ياسر طويل، اما choix ما نحكي لكمش. السميد حسيلو احنا جماعة المغرب العربي معناتها نلقاو choix ونلقاو ال bonheur نتاعنا. هوني بوغا سيدر كيما تشوفوا، الجزيريه، حمود، الانواع سيليكتو. شوفوا rayon الفاحات بالحق اللي تستحقوه الكل اي فيح تلقاوه. شوفوا rayon الشامية، alors là شامية تونس الكل موجودة. واكثر اكتشاف Grain d'Or، صدقوني عندي قديش ما ذقتوش ال Grain d'Or، الشوكوتوم، الدنيا كل موجودة. ولقيت عنده dragées qualité طيارة الحقيقة. كاهو كيما قلت لكم كل شيء تلقاوه. هوني الزازويت متاع القهوة النحاس، معناتها تلقى الكبير متوسط والصغير. لو كي نقول لكم هذيا 6 euros 50 راهي كبيرة كبيره، معناتها 6 euros 50 اصغر منها شويه. والاخرى والله نسيت بقديش متاع فنجان معناتها. bon بالنسبة للمعون ما عندوش برشا choix، اما عنده معناتها عنده حاجات تحفونه وكل، و surtout الاسوام مناسبه. هذيا من ال compte نتاعهم هما بارفانيت، معناتها عندهم بارفانيت، les brumes، ال brume متاع الدار، حسيلو روايح متاع الدار، كل شيء عندهم معناتها. وصدقوني برشا برشا حاجات اخرى، معناتها juste تمشيو غاديكا تلقاو اللي تحبوا عليه الكل. الاسوام كيما قلت لكم في المتناول. juste فما حاجة فهمتش عليه ما صورتهاش، اللي هي اكثر bon plan اللي مشيت على خاطره، اللي هو الفستق. عنده فستق qualité supérieure، وزيد ارخص بلاصة ليتها في الفستق عنده هو. معناتها باش تمشي غاديكا، انا مشيت بالذمه للفستق الحقيقه. خديت الفستق وخديت لقيت روحي معناتها شريت الفاكهة كل من عنده كل شيء. اما معناتها كي باش تمشيو بالذمه تلقاو الفستق غادي qualité تحفونه على الاخر. en plus السوم معناتها ارخص واحد لقيته في الفستق عنده هو. باهي هذي فازة عجبتني على الاخر على الاخر، اللي هو الحلو، معناتها تلقاو عنده حلو حاضر. وزرو ال qualité معناتها تحفونه بالقدا، والله اسوام معقولة بالقدا. حسيلو كملت الجولة متاعي في ال magasin. هذي ال page انستغرام تاعهم، هاكا فيها l'adresse بالضبط. امشي وما تندموش حسيلو. ومن بعد رجعت لنينا، صورت لكم. Bon ما خديتش برشا حاجات، juste ال décor نتاع العيد عندهم، معناتها ديكور مزيان للعيد للي يحب، كيما ريتو كان les gobelets، les ballons، فما kit كامل معناتها متاع في كل شيء، معناتها لصحنا اللي يحب هكايا معناتها style هذايا تلقاو choix choix بالحق عند نينا في الحكايات هذيا متاع l'emballage متاع العيد. Bon انا خديت باكوات الحلو على اساس معناتها باش نبارتاجي معاكم الحلو كل شيء. الله غالب كل شيء بالكتبة، ساعات تجي ظروف، الحمد لله يا ربي. ان شاء الله نجم نخلط نشارك معاكم حتى recette ولا اثنين. Sinon سامحوني العيد هذايا صعيب برشا كل. ان شاء الله بالكشي حتى بعد رمضان نشارك معاكم حتى شوية معناتها بعد العيد وكل. حسيلو ان شاء الله نكون فتكم معناتها بال bon plan هذيا، اللي هو ال magasin هذي و magasin زادا نينا اللي ما يعرفهاش. جماعة ايل دو فرانس ننصحكم تمشيو ومش باش تندموا. وميرسي عليكم اللي قعدتوا للاخر، نحبكم برشا وبسلامة.